الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. إخواني البررة وأساتذة الأعزاء، لا شك أن الله كرم بني آدم وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا، واجتبى منهم من خصه بالنبوة والرسالة، واصطفى من أولئك أفضلهم نبينا محمد بن عبد الله صفوة بني هاشم، وهاشم خير قريش فهو خير من خيار. اختاره الله لهذه الأمة لهدايتها إلى دين الله القويم وصراطه المستقيم، فكانت حياته عليه الصلاة والسلام عبادة وشكرا ودعوة وحلما وابتلاء وصبرا. كان كثير التعبد لله، وكان خاشعا لله يصلي وفي صدره عزيز كعزيز المرجل من البكاء، ولسانه لا يفتر عن ذكر الله. قالت عائشة رضي الله عنها: كان يذكر الله على كل أحيانه، يحب الصلاة ويوصي بها، وكان يحث صغار السحابة على نوافل الصلوات. قال لابن عمر رضي الله عنه وهو فتى: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. يدعو كل أحد إلى هذا الدين ولو كان المدعو صغيرا. زار غلاما يهوديا فقعد عند رأسه وقال له: أسلم، فأسلم الغلام يتواضع للصغير ويغرس في قلبه العقيدة. قال لابن عباس: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. يتلطف في تعليم سحابته ويظهر ما في قلبه من حبه لهم. أخذ بيد معاذ وقال له: والله إني لأحبك، أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. كان دمث الأخلاق، ليس بفاحش ولا متفحش في الألفاظ، وحياؤه أشد من العذراء في خدرها. عف اليد لم يضرب أحدا في حياته. قالت عائشة رضي الله عنها: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده، ولا امرأة ولا خادما، إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولم ينتقم لنفسه بل يعفو ويصفح، وإذا خير بين أمرين أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما. طلق الوجه. قال جرير بن عبد الله: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط إلا تبسم، واصل لرحمه، صادق في حديثه، قاض لحوائج المكروبين. قالت له خديجة رضي الله عنها: إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. يوصي بالجار ويحث على حسن جواره وإكرامه. قال لأبي ذر رضي الله عنه: إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. رقيق القلب رفيق بمن تحته. خدمه أنس 10 سنين فما قال له أف قط، ولا قال لشيء صنعه لما صنعت، ولا ألا صنعت. رحيم بالضعفاء والمرضى، أمر من يصلي بهم أن يخفف صلاته من أجلهم. رؤوف بالناس، شديد الحلم، كثير البذل والعطاء، لا يرد سائلا ولا محتاجا. قال حكيم بن حزام رضي الله عنه: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني. كريم اليد واسع الجود.
يجل سحابته ويعظم مكانتهم وإن كانوا حديث السن. قال عن أسامة بن زيد رضي الله عنه وهو لم يتجاوز حين ذاك 18 من عمره: أوصيكم به فإنه من صالحيكم، وإذا مرض أحدهم عاده وحزن لمصابه. زار سعد بن عبادة رضي الله عنه فوجد مرضه شديدا فبكى.